السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي، قناة مطبخ وحلويات هدى. إن شاء الله اليوم غادي نديرو وصفة رائعة جدا. غادي نديرو حلوة كلاسي يعني بطريقة جميلة. يعني لو تيم غنديرو ليلي، ديال يعني لو تيم ديال الليل. فكنتمنى ان شاء الله غتعجبكم هاد الوصفة، وكنتمنى ان شاء الله تكون في الخدمة ديالها ممتعة. فكي كتلاحظوا معايا درتها بالكلاصاج الكليز لامع، فهانتوما كي كتشاهدوا معايا فهو جد لامع، وزينتها باشكال الشوكولا وبطبيعه الحال بشجره النويل اللي ان شاء الله مازال غادي ندير لكم الوصفه ديالها في فيديوهات اخرين كيفاش تحضروها. فان شاء الله كنتمنى تكون هذه الوصفه غتنال الاعجاب ديالكم، ونخليكم مع الصور وطريقه التحضير. اذا اول حاجه غادي نخدمو في هاد الوصفه هادي، فاول حاجه غادي نخدمو لا جينواز. هنا غنديرو جينواز اسفنجيه، ماشي بحال لا جينواز اللي سبق ليا وحضرتها معاكم. في هاد لا جينواز الاسفنجيه انا على حسب القياس اللي غنحتاج، فغادي نحتاج 3 البيضات، 90 غرام ديال سكر سنيده، وهنا 90 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، وهنا عندي معلقه صغيره ديال الخميره كيميائيه بيكين باودر، وهنا عندي ساشي فاني يعني سكر الفانيلا، وهنا عندي 2 معالق كبار حليب بودره حمرته فوق المقله، حمرته خدا هذا اللون الذهبي. اذا ان شاء الله دابا غادي ندوزو لطريقه تحضير هاد لا جينواز هادي. اول حاجه غنضيفو البيض، وغنضيفو السكر، غنضيفو رشه ملح، ومن بعد غادي نضيفو ساشي فاني. هاد الساشي فيه 7 غرام يعني سكر الفانيلا. وغادي نخدمو هاد الخليط مزيان حتى يتضاعف لينا الحجم ديالو ويبيض لينا اللون ديالو. اذا هنا وصلت للقوام اللي بغيت نحصل عليه، هو هذا كيكون كريمي، والبيض ديالنا كيتبدل اللون كيبيض. فمن بعد هنا غنجي بالدقيق والنيدو او حليب بودره والخميره الكيميائيه، وغنبدا ندخلهم بشويه بشويه في الخليط. اذا هنا غربلت الدقيق مع حليب بودره ومع الخميره الكيميائيه، غربلتهم وغادي نبدا ندخل فيهم شويه بشويه. اذا ها هو الخليط ديالي من بعد ما يعني حركته بطريقه يعني من التحت للفوق باش نحافظ على لا تيكستور ديال البيض اللي وصلت ليها. وفصدقوني هذا الخليط اللي درت ديال لا جينواز فاش اللي ضفت عليه داك حليب بودره محمر، فكيعطيه واحد اللذه هائله. اذا دابا غادي نرميوه في المول باش ندخلوه للفران. انا هنا هذا المول هو اللي كنتوفر عليه، فما عندوش قاعده من التحت، فحاولت انني درت لي غلفته اولا بالبابي كويسون، عاداش ضفت عليه البابي الومنيوم غير باش يشدوا ليا. وغادي نضيف الخليط على المول ديالي، غنوزعو على. اذا انا هنا رميت الخليط ديالي وخويته من داك الفراغ اللي فيه، ضروري خصكم تجربوه بهذه الطريقه. فانا غادي ندخلو الفران، غادي يكون مسخن على درجه حراره 180، غياخد لينا لمده 15 دقيقه غادي غطيب لينا لا جينواز.
اذا ان شاء الله انا غندخلها الفران ونتلاقاو ان شاء الله في المرحله الثانيه. اذا في الخطوه الثانيه في هذا الفيديو، في الجزء الاول من هذا الحلوى الكلاسي، فالخطوه الثانيه غادي نوجدوا لها ان كلاصاج غيليز لامع. فهاد كلاصاج غيليز كيجي رائع وكيجي حتى في المنظر زوين. بالنسبه للمقادير ديال هاد الكلاصاج هذا، هاد كلاصاج غيليز، اول حاجه 150 غرام ديال الجلوكوز. بالنسبه للجلوكوز هذا صوبته في البيت، صوبته راسي، والوصفه ديالو ان شاء الله غادي نحطها لكم من مورا هذا الفيديو، لان ما بقاش ليا الوقت باش نحطها لكم، فحطيت لكم غير الحليب المركز المحلى، وهذا غنحتاج منه حتى هو صوبته في البيت. فالحليب المركز المحلى بالنسبه للناس اللي اول مره كيلتحقوا بالقناه، فانا راه ديجا وجدته، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. والجلوكوز اللي خديت منه 150 غرام. فان شاء الله غنحط لكم الوصفه من مورا هذا الفيديو، فكونوا في الموعد. وهنا عندي هنا 150 غرام ديال الشوكولاط الابيض، وهنا عندي 150 غرام ديال سكر سنيده، وهنا كي قلت لكم كيف سبقت قلت لكم هنا 100 غرام ديال الحليب المركز المحلى، وهنا عندي 75 غرام او 75 مليلتر ديال الماء، وهنا عندي 10 غرام ديال لا جيلاتين بودغ. وبالنسبه اللي بغى يستعمل الاوراق فكيمكن ليه يدير 4 الورقات ديال لا جيلاتين. وهنا عندي تقريبا 30 مليلتر ديال الماء باش نرطب فيه هاد لا جيلاتين. اذا اول حاجه غناخذ هاد الماء، غادي نخوي في هاد لا جيلاتين وغنخليه يتجانس معاه. من بعد غادي نجيب كاسرونه غنوضع فيها الماء 75 مليلتر ديال الماء، وغادي نوضع هنا 150 غرام ديال السكر سنيده، وغنضيف الجلوكوز ومن بعد هاد العناصر كامله غنوضعها فوق النار، نخليها حتى تجانس وتذوب مع بعضياتها. اذا هنا بعد ما وضعت داك الخليط ديال الجلوكوز مع السكر مع الماء فوق النار، فهانتوما كيف كتشوفوا داب وغلا، فهنا غادي نطفي عليه وغادي نوضعو هنا. اذا هنا غادي نضيف ليه الشوكولات الابيض وغادي نحرك حتى يذوب ليا الشوكولات مزيان. من بعد ما دخلت داك الشوكولات مزيان في هذوك المكونات، الجيلاتين اللي خليته رطاب فهذا وضعته فجمد ليا، وضعته في كاسرونه وذوبته فوق النار، وغادي نضيفه على خليط ديال الشوكولات بهذه الطريقه، وغنحرك مزيان حتى يندمج ليا الخليط. وفي الاخير غادي نوضع النسلي وغادي نحركوا الخليط هذا بطريقه مزيان. اذا ها هو الكلاصاج غيليز لامع جاي. فمن بعد كنطحنوه مزيان باش نحيدو منه دوك لي غريمو ولا الكتل اللي كيكونوا فيه. من بعد ما طحنته غادي نصفيه. فها هو الكلاصاج ديالنا بعد ما صفيتو كي كتشوفوا انه صافي ولامع. فباش نزيدو ناخدو واحد البريق واحد اللمعان في هذا الكلاصاج غيليز، فغنعطيكم واحد السر، وهو ملي تكملوه وتصوبوا يعني توجدوا كاع المراحل، ففي الاخير غنضيفوا معلقه ديال زيت نباتيه، معلقه صغيره. على هذا الخليط هذا غنضيفوا غير معلقه صغيره وغادي نحركوه، فغتعطينا واحد اللمعان جميل جدا. انا ها هو وجد عندي الكلاصاج، فغادي نغطيه، غندير ليه بابي سولوفان
من هنا من الخليط باش ما يديرش يا قشره، بحال كي كنغطيو لا كريم باتيسيير. وان شاء الله ملي غنبغي نخدم به فديك الساعه انا غادي ندير ليه الملونات اللي كيناسبوني، فكل واحد غيشوف الملونات اللي بغا. فانا هذا الخليط غادي نقسمو ان شاء الله وغادي ندير ليه ملونات غذائيه، فان شاء الله غادي نشوفوا الفكره في الفيديو الجاي في الجزء الثاني.